معكم أستاذة حنين أحمد في شرح مادة الرياضيات للصف 11. هنكمل اليوم أسئلة على طريقة الحذف. هاخد عندي السؤال الأول: س زائد ص يساوي 3 وس زائد 2 ص يساوي 4. عندي هنا س وس، لو أنا رحت بالطرح س ناقص س بيروحوا مع بعض، وصاد ناقص 2 صاد سالب صاد يساوي 3 ناقص 4 سالب 1، الطرفين على سالب 1، إذا صاد يساوي 1. بدي أعوض في المعادلة الأولى عن صاد ب1، بتصير س زائد 1 يساوي 3، بناخد الواحد على الطرف الثاني بعكس الإشارة، إذا س طلعت عندي 2. بكتب الحل على طريقة زوج مرتب، س 2 وصاد 1. تعالوا ناخد كمان سؤال: صاد يساوي 1 زائد 2 س. س زائد 2 صاد يساوي 1. أول إشي لازم أعملها هو ترتيب المعادلة. بدي أدخل س جوا، طبعا بدي أحطها الأولى، سالب 2 س زائد صاد يساوي 1. هي هنا مثلا أنا رتبتهم، بس كمان أنا عندي هنا س هنا 2 س، عندي صاد عندي 2 صاد، فأنا بدي أروح أضرب معادلة من المعادلتين هدول ب2. تعالوا نضرب المعادلة هذه ب2، بتصير سالب 2 في 2 سالب 4 س زائد 2 صاد زائد 2. هذه المعادلة الأولى. تعالوا نحط المعادلة الثانية تحتيها، س زائد 2 صاد يساوي 1. هذه المعادلة الثانية. تعالوا بطرح المعادلتين، سالب 4 س ناقص س سالب 5 س، 2 صاد ناقص 2 صاد بروحوا مع بعض يساوي 2 ناقص 1 1، بنقسم الطرفين على سالب 5، إذا س تساوي سالب 1 على 5. تمام هيك بدي أروح أعوض عن س في المعادلة الأولى، بس هذه صاد يساوي 1 زائد 2 س، صاد يساوي 1 زائد 2 في س اللي هي سالب 1 في 5، تطلع عندي 1 زائد سالب 2 على 5، الواحد أصلها 5 على 5 ناقص 2 على 5، إذا صاد تساوي 3 على 5. نكتب الحل على طريقة زوج مرتب من س وصاد. س فيها سالب خمس وصاد فيها 3 أخماس. ناخد كمان مثال: س زائد صاد يساوي 6 و2 س ناقص 2 صاد يساوي 6. بدي أضرب المعادلة الأولى في 2، بتصير 2 س زائد 2 صاد يساوي 12. هذه المعادلة الأولى. بدي أحط تحتيها المعادلة الثانية وسميها. بعد هيك بدي أجمع المعادلتين. بعد جمع المعادلتين بصير 2 س و2 س 4 س، 2 صاد وسالب 2 صاد بروحوا مع بعض، 12 زائد 6 18، الطرفين على 4، س تساوي 18 على 4. بدي أعوض في المعادلة الأولى عن قيمة س ب 18 على 4 زائد صاد يساوي 6. بدي أنقلها على الطرف الثاني، سالب 18 على 4، إذا صاد تساوي، عشان أجنس المقامات بدي أضرب في 4، تصير 24 على 4 ناقص 18 على 4، 24 ناقص 18 يساوي 6 على 4، إذا صاد هي 6 على 4. بعد هيك بدي أكتب س وصاد كأزواج مرتبة، فيها س 18 على 4 وصاد 6 على 4. كمان سؤال ونقول س زائد صاد يساوي 10 وس ناقص صاد يساوي 4. بجمع المعادلتين س وس 2 س، صاد ناقص صاد بروحوا مع بعض، 10 و4 14، الطرفين على 2، س تطلع عندي 7. تعالوا نعوض في المعادلة الأولى. س زائد صاد يساوي 10، إذا 7 زائد صاد يساوي 10. ننقل 7 على الطرف الثاني بعكس الإشارة، تطلع عندي صاد يساوي 3. إذا نكتب الحل على طريقة أزواج مرتبة، س 7 وصاد 3، س 7 وصاد 3. كمان ناخد سؤال على الحذف: 5 س ناقص صاد
يساوي 7 و7 س ناقص ص يساوي 11. لو أنا بطرح المعادلتين 5 س ناقص 7 س سالب 2 س سالب ص ناقص ص بيروحوا مع بعض. 7 ناقص 11 سالب 4. الطرفين على سالب 2 س بتطلع 2. لو بدي أعوض في المعادلة الأولى بتصير 5 في 2 ناقص ص يساوي 7. صارت 10 ناقص ص يساوي 7. ناخد 10 على الطرف الثاني بعكس الإشارة، صارت ص سالب 3 على سالب 1 على سالب 1. إذا ص تساوي 3. وبنفس الطريقة بنكتب س وص أزواج مرتبة، س 2 وص 3. تعالوا نشوف لو أعطانا سؤال مقالي عددان مجموعهما 20. لو قلت العددين هما س وص كان مجموعهم 20 كتبتهم على صورة معادلة. الفرق بينهم يعني طرح، يعني س ناقص ص يساوي 8. هيك جبت أنا المعادلتين، المعادلة الأولى والمعادلة الثانية. لو رحت جمعتهم بصير مجموعهم 2 س يساوي 28. هدول بيروحوا مع بعض. طبعا الطرفين على 2 س تساوي 14. س بتطلع عندي 14. طبعا بدي أعوض في المعادلة الأولى 14 زائد ص يساوي 20. بنقل 14 على الطرف الثاني، ص يساوي 20 ناقص 14 6. إذا ص 6. بكتبها على صورة أزواج مرتبة، س 14 وص 6. نشوف كمان سؤال عددان مجموعهما 32 يزيد الأول عن الثاني بمقدار 6، فما هما العددان؟ تعالوا لو قلنا الثاني هو س، إذا الأول هيكون س زائد 6. مجموع هدول العددين 32، يعني بدي أقول س زائد س زائد 6 يساوي 32. ننقل 6 على الطرف الثاني بعكس الإشارة، س وس 2 س يساوي 32 ناقص 6 26. الطرفين على 2، إذا س يساوي 13. طيب لو كان العدد الثاني 13 فإنه العدد الأول 13 زائد 6. 13 زائد 6 19. وبهيك أنا جبت العددين 13 و 19. لو جمعتهم بيطلع مجموعهم 32. تعالوا نشوف آخر سؤال. يزيد طول مستطيل عن عرضه بمقدار 8. أوجد أبعاد المستطيل إذا علمت أن المحيط 48. طيب لو أنا قلت إنه العرض هو س، هيكون عندي الطول س زائد 8. طيب أنا بعرف إنه المحيط هو 2 في الطول زائد العرض، صح؟ يساوي المحيط اللي هو 48. تعال أقول 2 الطول س زائد 8 والعرض هو س يساوي 48. لو بدي أقسم الطرفين على 2 عشان تروح الاثنين اللي قدام وأجمع س وس، 2 س زائد 8 يساوي 48 على 2 24. بنقل 8 على الطرف الثاني بعكس الإشارة، بصير عندي 2 س يساوي 16 على 2 على 2. إذا س يساوي 8. س هي العرض، يعني العرض 8. تمام. طيب الطول هيكون س زائد 8، يعني 8 زائد 8 16. وبهيك أنا جبت العرض 8 وجبت الطول 16. شكرا لكم. كانت معكم أستاذة حنين أحمد. يا ريت تعملوا لي اشتراك وتعليق ولايك. شكرا.